رحنا منسين بقاو يجيو عندنا. ومرحبا بكم في فيديو واحد اخر جديد. هذه المره ان شاء الله محطه اخرى في واحد الدوار نواحي تيزنيت، مازال ما عرفت سميتو، تمشيو ان شاء الله نعرفوا سميتهم. هذه المره هذا المشروع هذا اللي هو عين على مدرسه في الدوره ديال الرابعه مع جمعيه تمونت مع السي ابراهيم اكساب والاعضاء ديال الجمعيه اللي غادي يقادوا فيه ان شاء الله واحد المدرسه. وتابعونا وشوفوا ان شاء الله داكشي كيفاش غيكون ولي تسقاو. عين على مدرسه، هذا هو المشروع اللي تجمعنا عليه كاملين مقر جمعية تمونت للتنمية والتضامن، مع أطور كلهم طاقة إيجابية وقلوبهم فيهم الخير. على داك الشيء بغاو يزرعوا البسمة والفرحة في قلوب تلميذات وتلاميذ المؤسسة اللي مشوا ليها. مع رئيس جمعية تمونت كيشرح لنا طريقة الاشتغال وتقسيم المهام. وكما كتعرفوا في أي قافلة لابد نشارجيو السلعة والباكتاج باش نشدوا الطريق. وخا كان ظلام والليل والطريق طويلة، هادشي كامل ما أثرش علينا حيت الهدف ديالنا أكبر من هادشي. وصلنا لباحة الاستراحة، وهنا كانت فرصة لنا كاملين جميع أطر جمعية تمونت للتنمية والتضامن باش نجلسوا مع بعضنا ونضحكوا وننشطوا، وما ننساوش اننا نناقشوا النشاط اللي غادي ليه ونفهموه مزيان. وهاد الجلسة هادي كانت مهمة لزرع الانسجام فيما بيننا. وكما كتعرفوا في اي خرجة او لا اي جلسة كتكون عندنا مفاجأة. مفاجأتنا اليوم مع السي عبد الرزاق المصور ديالنا. ايوه يا جميل، والله انت بخير. لا لا عليكم. سنة حلوة يا جميل، بخير. اخويا عبد الرزاق صورنا الفنان. حطوه هنا. السيدات دا كل عام وانتم بألف خير، عيد مبارك سعيد وطول العمر باش ما تمنيتي شي حجه للوالدين. اشاره الدراري 26/6 اليوم. تبارك الله ما شاء الله. سنة حين دير يدك هو جلالي. الصراحة المفاجأة كانت زوينة ونشطنا كاملين وفرحنا مع السي عبد الرزاق المصور ديالنا. وهنا رجعنا شدينا الطريق، كل ما كنزيدو كل ما كنتحمسو كتر. من بعد الليلة ديال الطريق وصلنا لمدينة تيزنيت اللي غادي نفطروا فيها ان شاء الله تعالى، ومن بعد غنتحركوا للدوار. وصلنا لمدينة تيزنيت من بعد ليلة ديال الطريق والنعاس والو، ومع ذلك كتشوف البسمة والفرحة في وجوه جميع الأطر ديال جمعية تمونت للتنمية والتضامن. وهنا جددنا الطاقة ديالنا فطور بلدي صباحي، وكانت فرصة لجميع الأطر جمعية تمونت للتنمية والتضامن باش نجلسوا كاملين ونرتاحوا من الطريق ونديروا واحد الدردشة عائلية فيما بيننا ونناقشوا فيها المشروع اللي احنا غادي ليه، مشروع عين على مدرسة. والأطر كلهم طاقة إيجابية وأمل وحبهم للخير خلاهم يفكروا في تلاميذ وتلميذات ديك الدوار. ومن بعد ما فطرنا رجعنا شدينا الطريق، وهاد المرة طريق وسط الجبال، طريق فيها ما يدار وفيها ما يتشاف، وخا الفيراجات والطريق صعيبة، ولكن هادشي كامل
ما أثرش علينا، حيت الهدف ديالنا هدف نبيل، وحنا غادين في أعلى قمة جاب لينا فندق كردوس. هاد الفندق هذا اللي كاين في أعلى قمة في الجبل. وهنا وصلنا للفيلاج وبدينا كنشارجيو السلعة. بدينا بالصباغة هي الأولى، حيت المدرسة خصها تصبغ. وكما كتشوفوا الأطر ديال جمعية تامونج كلهم طاقة إيجابية، وبالتضحية ديالهم والتعاون ديالهم والتكافل والتضامن هزو السلعة كاملة بحبهم للخير. ويد الله مع الجماعة، وكل شي كيعاون، وكل شي كيشارجي، وكل شي كيهز، وكل واحد عارف المهمة ديالو وعارف لاش جاي. وكلنا عندنا هدف واحد، هو زرع البسمة والفرحة في قلوب التلاميذ. وفي هاد اللحظة دخلنا للسوق باش نتقداو. وكما كتعرفوا جمعية تامون للتنمية والتضامن هي اللي كتكلف بالتغذية ديال الأطور طيلة أيام القافلة، وما كتكلفش الناس ديال الدوار وما كتبرزدهمش، وهذا الشيء زوين وإيجابي. ورجعنا شدينا الطريق، وهاد المرة غادي نقول لكم وصلنا للمدرسة، وهذه هي المدرسة. مع وصلنا للمدرسة مع بدينا الخدمة مرتاحيناش. وأول حاجة نهبطوا السلعة باش نعرفوا باش غنبداو ونعرفوا شنو غنديروا. الأطور كلهم حماس، وتجمعنا باش نقسموا المهام، وكل واحد غيعرف شنو غيدير وفين غيمشي. ومن هذا المنبر كنبغي نشكر جميع الأطور ديال جمعية تامونج للتنمية والتضامن على التضحية والعطاء ديالهم. من بعد 12 ساعة ديال الطريق تقريبا بين أننا نوقفوا ونزيدوا، وصلنا للمدرسة اللي كاينة في إغال نايت عباس في واحد الدوار جيت تيزنيت. وإن شاء الله اليوم غادي تبدا الأشغال، وخليكم معنا وليتس جاو. بدينا الخدمة بالحكان ديال الحيوط. كي وصلنا بدينا مرتاحيناش. بدينا الحكان خارج القسم، والصباغ حتى هو بدا كيصبغ، وهادشي كله حبا في وطننا الحبيب. وهنا شوفوا القسم كيفاش كان، وان شاء الله غتشوفوه كيفاش غادي يولي. ما نساوش كذلك هاد الساحه هادي اللي شوفوها كيفاش دايره ونرجعوا ليها من بعد. وهذا هو الملعب للأطر ديال جمعية تامونج، خدموا فيه بحب وعطاو كل ما عندهم، وتقاتلوا باش يخليو هذا الملعب هذا صالح للاعب كرة القدم. واللي معنا نشوفوا أبطال في كرة القدم يمثلوا المغرب في قادم الأيام، وتكون جمعية تامونج هي السبب. وكما كتشوفوا كلشي خدام، وكلشي كيدير يديه باش يعطيو واحد الحلة زوينة لهذا الملعب هذا، باش نشوفوا فيه أطفال ديال الدوار ويلعبوا فيه ويعطوا كل ما عندهم، باش نشوفوهم أبطال في المستقبل. الملعب هو وجد، وجنبات الملعب حتى هي كتصبغ باش التلاميذ والتلميذات ديال المدرسة ما يحسوش بالملل ويجيهم الملعب زوين. ومن هذا المنبر هذا كنبغي نشكر جميع الأطر كلهم. الملعب ها هو واجد كما كتشوفوا. وهنا غنرجعوا للقسم باش اننا نصفوه ونوجدوه. ومع الصباغ ديالنا السي حنين والسي حميد قدروا انهم يعطيونا واحد اللوحة فنية داخل هذا القسم هذا، بحبهم لهذا الميدان هذا اللي هما فيه، بحبهم للخير والعطاء ديالهم اللامحدود، قدروا انهم
يعطي واحد الجمال الى هذا القسم هذا بساعات قليله. الصباغه ديالنا بداو الصباغه وبداو كيصبغوا بحب لهادشي اللي كيديروا، وهذه ماشي خدمه غيتخلصوا عليها، هذا خير الله اللي غيجازيهم عليه. على داكشي كنشوفوهم فرحانين وكيصبغوا في القسم باش يبان بحلة جيدة، والتلاميذ والتلميذات ديال الدوار يحسوا بالفرق ويحسوا ان القسم تقاد. وجميع الاطر ديال جمعية تامونج داروا يديهم وبغاو يساهموا في هذا القسم هذا، والقسم شويه بشويه كيتغير، شويه بشويه كنبداو نشوفوا الفرق ونحسوا بالتغيير، التغيير اللي كان جذري. اللي قبل كان القسم قسم عادي، والان ولا قسم فوق المستوى، والصباغ بدا كيرسم رسومات داخل القسم باش الاطفال ديال الدوار يحسوا بالتغيير ويحسوا بالفرق ويشوفوا ان القسم ديالهم ولا قسم فوق المستوى. وهنا كنبغي نشكر الصباغه ديالنا اللي الصراحه قبلوا البلاء الحسن وقدموا كل ما عندهم، لا من الرسومات لا من الصباغه لا من الالوان اللي اختاروا للقسم. الصراحه الصباغه ديالنا صباغه مبدعين وقدروا يعطيو احسن ما عندهم. وهنا كنبغي نقول لهم رحم الله عبدا عمل عملا فاتقنه، فعلا هما تقنوا العمل ديالهم. ورجعنا كنصبغوا الارضيه ديال القسم باش القسم يتبدل 100%، والتلاميذ والتلميذات من يجيو يحسوا فعلا بالفرق ويعرفوا بان الاطر ديال جمعيه تامون للتنميه والتضامن خدموا من نيتهم. وخليل ما حبسناش وبقينا خدامين حتى لساعات متاخره من الليل وكملنا القسم. وهذا هو القسم اللي كان من قبل قسم عادي، الان ولا في حله جيده ولا فوق المستوى. وهنا الصباغ كيرسم لنا واحد رسمه جميله، والسي جلال والسي ايوب كيقادوا مكان ديال الحواسب باش التلاميذ يستغلوا التكنولوجيا في الدراسه ديالهم. وهنا كنبغي نشكر ايوب على هاد المجهودات، ما نساوش السي عبد الله والسي مستور اللي كيقادوا لنا الخزانه اللي غيكونوا فيها كتب للتلاميذ والتلميذات ديال الدوار. وحتى الطاولات تا هما قادوهم اطر ديال جمعيه تامونج بملصقات بالوان. وما نساوش خارج القسم اللي حتى هو صبغوه وعطاه واحد الحله جيده. وهنا ندخلوا نشوفوا القسم من الداخل بعد ما صبغناه وقديناه ورديناه في ابعى حله. المكتبه هي واجده بالكتب ديالها، كذلك طاولات مقادين بألوان جيدة بكتب للتلاميذ، أرضية مزيانة. وهنا تنبغي نشكر جميع الأطر ديال جمعية تامون للتنمية والتضامن، وكذلك نبغي نشكر مدير المؤسسة والأستاذ اللي كان تمايا وأي واحد ساهم وعاون بهذا التغيير ديال هذا القسم. خليكم مع هاد الصور. سينا من القسم وخرجنا على برا الجداريات والأسوار ديال المؤسسة كاملين مع الصباغة الله يجازوهم بخير وجميع الأطر. السي حنين والسي حميد ما عياوش ومستسلموش، بقاو خدامين معنا لآخر لحظة. بدينا كنصبغو من البيبان أسوار ديال المؤسسة وأي حاجة خصها تصبغ بدينا كنصبغوها. وهذا الشيء ما كيخفاش على أطر ديال جمعية تامون للتنمية والتضامن، أطر كلهم عطاء، أطر كلهم حبهم للخير كبير وكتير. وهذا الشيء علاش كنشوفوهم خدامين وما كيحبسوش، علاش؟ باش يعطيو واحد الصورة زوينة لهاد المؤسسة هذه، باش التلاميذ ديال الدوار
يقراو في هذا المكان يليق بهم ويليق بالمستوى ديالهم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن اليوم في المحطة الرابعة من مشروع عين على المدرسة الذي تنفذه جمعية تموين للتنمية والتضامن. في هذه المحطة نتواجد بفرعية مدارس جمعية النور بتنقرط بمديرية تيزنيت. الحمد لله الأشغال في مختلف الأوراق تسير كما هو مسطر بفعل تضحيات المتطوعين ديالنا. يشتغلوا على طول اليوم من 6 صباحا إلى الساعة 6، وربما كاين كيبقى إلى ما وراء ذلك. الحمد لله اليوم الاشغال تصل الى حوالي 80% منها. غدا ان شاء الله من الباقي. بطبيعه الحال مازال ما غاديش تبان الصوره النهائيه ديال الاشغال على اعتبار ان مازال هناك اللمسه الاخيره الفينيس ان شاء الله اللي غادي تبين المؤسسه في حله جديده. وبالتالي في هذه النتيجه هذه ما علينا الا نشكر المتطوعين ديالنا كلهم باسمه على تضحياته وعلى تحمله عناء الطريق، عناء الاتعاب الاشغال. فشكرا لهم جميعا باسم جمعية تموين للتنمية والتضامن. رجعنا لساحة الألعاب، وهاد الألعاب للتلاميذ والتلميذات ديال الدوار ما كيعرفوهمش من غير إلا شافوهم في التلفازة. والشكر كما قال السي أكساب كيرجع جميع الأطر ديال جمعية تموين والعاملين والمحسنين وأي واحد ساهم. شكرا لكم. من بعد ما جينا نيشان للمدرسه بدينا شويه ديال الاصلاح في المدرسه وشويه الصباغه وداك الشيء، ودابا ان شاء الله جينا للدار باش نرتاحوا عند السي حسين، وغدا ان شاء الله نواكبوا العمل. خليكم معنا. من بعد ما ارتحينا رجعنا للخدمه، رجعنا للتماره، ولكن بحبنا للخير كنديروا اي حاجه باش التلاميذ والتلميذات ديال المؤسسة يفرحوا ويكونوا ناشطين. وفضاء الألعاب هو كيوجد المكان ديالو شوية بشوية كيتقاد بفضل الأطر والعطاء ديالهم لا محدود. وكما كتشوفوا الخدمة كاينة والأطر ما كيحبسوش. وهذا الشيء علاش حنا تجمعنا على الخير، وتجمعنا باش نقدموا يد المساعدة لأي واحد. والمشروع اللي حنا مجموعين عليه عين على مدرسة هو نقادوا المدرسة من أ حتى لزيد. وكما كتشوفوا القسم واجد والجداريات واجدين، وكذلك ملعب ديال كرة القدم واجد. والآن حنا فضاء ديال الألعاب شوية بشوية كما كتشوفوا كيوجد. وهنا كنبغي نشكر جميع المحسنين من قريب أو بعيد اللي ساهموا مع جمعية تموين للتنمية والتضامن في هذا المشروع ديال عين على مدرسة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا بهذه المناسبة اللي كنستضيفوا فيها جمعية تموين للتنمية والتضامن بمدينة السلا، اللي جاوا في إطار هذه القافلة عين على مدرسة، واستهدفوا المؤسسة ديالنا فرعية تمقرط التابعة لمجموعة مدارس النور بجماعة تيزغوران بإقليم تيزنيت. تنشكرهم بهذا العمل اللي قاموا به، وداروا مجموعة من الإصلاحات على مستوى هذه الفرعية، والحمد لله تحسنت فيها الأمور من حيث الجمالية، من حيث فضاء الألعاب، من حيث الملعب ديال كرة القدم. وحنا كجمعية داو بسم الله لدعم التربية والتكوين استضفناهم وفرحانين بهذا يعني بهذا التحرك اللي داروا في هذه المدرسة ديالنا وهذه المنطقة ديالنا. وتنشكرهم، تنتمنوا لهم التوفيق والنجاح في العمل ديالهم. وتنشكروا السيد رئيس الجمعية وكافة الأعضاء وكافة المتطوعين اللي قاموا بمجموعة من الأعمال الجليلة والحسنة اللي كنشكرهم عليها. والسلام عليكم ورحمة الله. الفضاء ديال الألعاب شوية بشوية وكيوجد. وهنا نبغي نستغل الفرصة باش نشكر جميع الأطر ديال جمعية تموين للتنمية والتضامن. الفضاء ديال الألعاب ها هو واجد 100%. وهنا غيكون واحد الحفل للتلاميذ والتلميذات، وكذلك تنشيط لهم باش يستقبلوا المدرسة أحسن استقبال.
واللي الهدف منه انه يشجعكم انتم انكم تقراوا. تعرفون ان اليوم القرايه هي كل شيء. يومين، واكيد انه عمل جبار، حيث ان يعني فريق العمل وصل الليل بالنهار من اجل يعني اخراج هذه التحفه ولا هذه المعلومات التربويه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سيد رئيس جمعيه تامون، سيد المدير مجموعه بدينا التنشيط ديال التلميذات والتلاميذ ديال الدوار بلي كلون ولي ماسكوت اللي كيقولوا التلاميذ اول مره غيشوفوا هذا الشيء، وهذه دعوه لجميع الجمعيات انهم يبقاو يمشيو عند هاد الناس هادو. وهنا غيكون افتتاح الرسمي ديال القسم مع واحد التلميذه ومع رئيس جمعيه تامونج ومع كذلك المدير ديال المؤسسه اللي غتشوفوا في هذا الفيديو التفاعل والفرحه اللي في عيون جميع التلميذات والتلاميذ ديال المؤسسه. وبدورنا كنا فرحانين وناشطين بهادشي هذا اللي شفناه. الصراحه كانت الفرحه في اعين التلميذات والتلاميذ باينه بالقسم ديالهم، ولاحظوا الفرق كيفاش كان القسم من قبل وكيفاش ولا. وهنا كنبغي نشكر جميع اطر ديال جمعيه تامون للتنميه والتضامن، وكذلك جميع المحسنين اللي ساهموا واي واحد ساهم في هذا الخير على هذه الفرحه هذه اللي في وجوه هاد التلميذات والتلاميذ. نخليكم مع الصور. وهنا بداو الرسومات، وكل واحد كيرسم بحب وكيلون بحب، ومازال الفرحة في وجوههم. وهذه هي المكتبة بالكتب ديالها، والسي مستور كيشرح لهم كيفاش يقتنيو الكتب باش يقراو. وجات الوقت ديال افتتاح فضاء ديال الالعاب. للصراحه جميع الاطر ديال الجمعيه ما فهموا والو، لان جميع التلاميذ والتلميذات ما كيعرفوش الالعاب وما تعرفوش كيفاش يلعبوا، حتى حنا وريناهم كيفاش خصهم يلعبوا. وهانتوما غتشوفوا الدهشه ديالهم هما كيلعبوا وما متيقينش، وكاين اللي ما مستوعبش الامر وكاين اللي فرحان. صراحه الخير اللي دارت جمعيه تامونج في هاد الوليدات خير كبير، وشكرا ليهم وشكرا لجميع المحسنين والمحسنات. نخليكم مع الصور ديال التلاميذ هما كيلعبوا. وفي هذه اللحظة تعطى الانطلاقة ديال افتتاح ملعب كرة القدم، واللي كان التدشين ديالو من طرف التلميذات والتلاميذ اللي لعبوا واحد الماتش زوين بزاف. وكما قلت قبيله علاش لا ما نشوفوش شي تلاميذ من هذه المؤسسة كيمثلوا المنتخب الوطني المغربي في قادم المسابقات، وعلاش لا ما نشوفوش بنيتات كيمثلوا المغرب في شتى الرياضات. خليكم مع هذه المقابلة الزوينة بزاف.
والآن جات واحد الوقيته اللي غادي نعطيو للتلاميذ والتلميذات ديال المؤسسة بعض الهدايا وكذلك محافظ اللي فيهم كتب باش انهم يمشيو فرحانين بزاف ويمشيو ناشطين بزاف. وهنا شكرا للجميع. وهذا السي حسين للصراحة كان ليه دور كبير وكبير. شكرا السي حسين، وشكرا لأي واحد ساهم في هذه الفرحة ديال هاد التلاميذ، وشكرا جمعية تامونت للتنمية والتضامن على التضحية والعطاء وديال الأطر ديالك اللي كانوا فوق المستوى. شكرا لأي واحد ساهم من قريب أو بعيد في إنجاح هذا المشروع عين على مدرسة. شكرا رئيس جمعية تامونت السيد إبراهيم أكساب اللي قدر أنه يجمعنا في هذا الخير باش أننا نساهموا فيه ولو بقليل. شكرا لأي واحد ساهم. هاد المدرسة زوينة، جاتني زوينة بزاف، الملاعب جاتني زوينة ماشي كيف ما كانت من قبل. فرحت بزاف، القسم ولا زوين بزاف ماشي كيف ما كان من قبل. بقاو تجيو عندنا رحنا منسين. المدرسة عجبتني والقسم تغير شحال من حاجة والصحة والألعاب حتى هما زوينين ما كانوش كاع في المدرسة. الملعب تاع الكرة زوين من الملعب اللي كان. وشكرا لجمعية تامونت، شكرا للناس كاملين اللي عاونونا. شكرا لكم بزاف، كنشكركم حيت جيتوا لعندنا وصيفطوا لينا الالعاب والقسم. شكرا لكم، بقاو تجيو عندنا. شكرا جمعية تامونت. شكرا جمعية تامونت. شكرا جمعية تامونت.